عن عثمان بن عفان رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. رواه البخاري. خلونا معاه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر. إنا أعطيناك الكوثر. فصل لربك وانحر. فصل لربك وانحر. إن شانئك هو الأبتر. إن شانئك هو الأبتر. إن شانئك هو الأبتر. إن شانئك هو الأبتر. أسمع منك محمد. إن شانئك هو الأبتر. إن شانئك هو الأبتر. الحارث. إن شانئك هو الأبتر. وضح القلقلة. الأبتر. إن شانئك هو الأبتر. إن شانئك هو الأبتر. إن شانئك هو الأبتر. إن شانئك هو الأبتر. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين. أرأيت الذي يكذب بالدين. فذلك الذي يدع اليتيم. فذلك الذي يدع اليتيم. يدع اليتيم. يدع اليتيم. ولا يحض على طعام المسكين. ولا يحض على طعام المسكين. فويل للمصلين. فويل للمصلين. الذين هم عن صلاتهم ساهون. الذين هم عن صلاتهم ساهون. الذين هم يراءون. الذين هم يراءون. مع بعض المد 4 حركات. الذين هم يراءون. الذين هم يراءون. ويمنعون الماعون. ويمنعون الماعون. جزاكم الله خير. خلونا معاه. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. سورة الكوثر. إنا أعطيناك الكوثر. شوف الهمزة. إنا وضحنا الهمزة وأيضا الكسر فيها. إن ما قلنا إن، لا، إنا، والنون المشددة كذلك بمقدار حركتين. إنا أعطيناك الكوثر. ركز على الفصاحة. أعطيناك الكوثر. شوف الهمزة والعين الساكنة. أعطيناك. أعطي والطاء مفخمة.
والنون بعدها ألف أيضا مرققة، والكاف نهمس فيها. إنا أعطيناك، إنا أعطيناك الكوثر. الراء هني قلنا لا يعني هروبنا من التكرير أن ننطق فيها بواو الكوثر، لا، الكوثر. إن التكرير الزائد هو الغير مطلوب، فما يجوز لنا أن نقول الكوثر، لا، إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر. ما قلنا فصلي، لا، فصل لربك وانحر. شوف الصاد مفخمة واللام مرققة. فصل لربك وانحر، وانحر. إن شانئك هو الأبتر. القلقلة الأبتر، الأبتر مو الأبتر، لا. إن شانئك هو الأبتر. خلونا معاه. سورة الماعون. أرأيت الذي يكذب بالدين. أرى، شوف الراء مفخمة. أرأيت، أرأيت، والهمزة مرققة. أرأيت، عشان نوضح تفخيم الراء لازم نبين الترقيق في الهمزة. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم. نوضح التجديد في يدع اليتيم. ولا يحض على طعام المسكين. طعام، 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 لا، طعام المسكين. شوف الميم المكسورة، المسكين. فويل للمصلين. شوف التنوين بعد اللام، فشوف كيفية النطق فيه. فويل للمصلين، ما نقول فويل، لا، فويل للمصلين. شوف الصاد، للمصلين. اللام مرققة، مصلي، مصلين. الذين هم عن صلاتهم، الذين هم، شوف نفصل بين الكلام، ما أقول الذين هم، لا، الذين هم عن صلاتهم. شوف الإخفاء هني، صاد أتى قبلها نون ساكنة، فنقول عن صلاتهم. الحكم هني يعني الغنة تابعة لما بعدها تفخيما وترقيقا، فنقول عن، ما نقول عن، لا، عن صلاتهم، وننتبه للترقيق في العين. عن صلاتهم ساهون. مصلاة، صلاتهم ساهون، والنون نوضحها. الذين هم يراءون. شوف المد في يراءون 4 حركات لأن مد متصل. الذين هم شوف الراء مفخمة، يراءون. ويمنعون الماعون. الماء مو الماعون. خلونا معاه. وإن كتاب الله أوثق شافع وأغنى غناء واهبا متفضلا وخير جليس لا يمل حديثه وترداده يزداد فيه تجملا. خلونا معه وخلوكم معانا ونشكركم على حسن متابعتكم.